عمرك سولتي راسك علاش واخا كتاكل الخضرة والماكله اللي كيقولوا صحية كيبقى تعاني من الامراض؟ اجي نوريكم السر ديال نظام الطيبات اللي غيقلب لكم حياتكم. اول حاجة خاصك تعرف باللي المخبوزات كلها، الخبز العادي، المسمن، وحتى الشوفان، هادو كيديروا لك التهاب في الذات وانت ما جايب خبر. وحتى المكرونه والمعجنات بجميع انواعها راها كتقل على المصارم وكتخلي الماكينة ديالك ديما مبلوكيه. الحليب والفرماج واللبن هادو تقال على المعدة وكيديروا الرغوه والبلغم، ومن الاحسن تبعد عليهم الا بغيتي ترتاح. وحتى شي خضرة كنتي كتحسبها مزيانه بحال المطيشه والبطاطا المقليه فيها مواد كتهيج القولون وكتعطي الحريق. ولكن الحل كاين، البديل هو التوست المحمص مزيان، كيكون خفيف على المعدة وكيتهضم بسرعة بلا مشاكل. والروز الابيض هو الملك ديال هذا النظام، طاقة نقيه، كيشبع وكيخلي المصارن ديما مهنيين ومرتاحين. وزيت العود الحر هو اللي كيزيت الماكينة وكيداوي الالتهابات. قول منه حمد الغنمي والماعز هما الملوك، شحمتهم فيها الدواء وطاقتهم نقيه. كولهم بالصحة والراحة وتهنى من الضعف. وزيد عليهم الحمام والسمان، لحمهم خفيف بنين وكيخلي قلبك ديما حي ومحرك. رد بالك من البيض في هذا النظام، البيض المقلي ولا المسلوق يقدر يتقلك، من الاحسن تنقص منه ولا تحيده الا كنتي مريض رحيه. الدلاح والبطيخ bye bye، هادو كلهم كيديروا غير النفخ والحموضه. في نظام الطيبات حنا بغينا اللي ينفعنا ماشي اللي يخرج علينا. الا تشهيتي الحلاوة، العسل الحر والتمر هو ما صحابك، هادو هما البنزين ديال بصح اللي كيعطي الجهد بلا ما يضر الذات. وبركة من الشلاضه الخضراء اللي كتعصب لك القولون، الالياف المجهده راه كتهلك المصارن. قول الماكلة اللي كتهضم بسرعة وبلا صداع. وصلنا للمرحلة الاخرى، الا تبعتي هاد الاسرار غتولي ماكينة ديال الصحة والنشاط. اجي نوريكم فاش تقادوا النظام الغذائي. لوح عليك زيت الزنقة، السمن البلدي والزبده بلديه هما l'essence ديال الذات. هادو هما اللي كيبنيو الخلايا ويخليو المفاصل ديما مرتاحين. في نظام الطيبات كناكلو غير ملي كيقرصنا الجوع الحقيقي. خلي معدتك ترتاح وتعلم تسمع لشنو كتقول لك ليها. الفاكهة خذ غير العصير ديالها مصفي، عصير الرمان ولا العنب هما ال sirop الطبيعي اللي كينقي الدم ويغسل الكلاوي من كاع السموم. ما تخلطش كلشي في دقه، كل ما كانت الماكلة بسيطة ومقاده كل ما المعدة كتهضمها وهي ضاحكة. البساطة هي نص العلاج. شوفي دابا الرشاقه والبال الهاني، ملي كتصفي ماكلتك كتصفي حياتك، وليتي مول الوقت والضحكه رجعت منورة وجهك من جديد. الخلاصة، الماكلة هي الدواء وهي الداء. اختار الطيبات وتهلا في راسك. سجل السلسلة كاملة عندك وبارطاجيها مع اي واحد عزيز عليك وبغيتيه يبرا. رحم الله الدكتور ضياء العوضي، الرجل اللي كرس حياته باش ينقذ الناس بعلمه. دعيوا معاه بالرحمة والمغفرة، وخليوا هذا العلم يبقى صدقة جارية.